ها هاي شنو؟ كافي. هاي ليش؟ يا الكفو. هاي هاي فجرتني. شنو هاي ليش هالشي؟ تعال رقم واحد. يلا ابلعوا. أنت تعال علينا. هنا. يلا تعال. عمو. ولك دخلت هاي فينا بنور. شنو هاي؟ ولك تعال شوف. صاركم ساعة. تعال خليني اوديك، تعال خليني. ولك شالونا يا معود. ولك هاي شلون شالتك؟ شنو طيب. تلعب عضلات هاي؟ والله ما تلعب عضلات شنو ولك؟ هلا والله شباب بنات، رجعنا لكم فيديو جديد من سلسلة ال loot الغني. طبعا فيديو اليوم خرافي ضيم، كملوا الاخير راح تونسون به هواي مثل كل فيديو، ومخليكم اكواد بالفيديو، اللي يحصل الاكواد ياخذهن ويدسهن لي بسرعة على الانستا، لان اول واحد راح يدسهن لي راح اشحن له. الانستا مخليكم رابطه بالوصف وبالتعليق المثبت، ومسوي لكم مسابقة على الشعبية للي حاب يحصل شدات يدز الشعبية، وراح اسحب سحب عشوائي من الشعبية واختار واحد منكم واشحن له. وخليكم الفيديو مشاهدة ام الممتعة. نكتب team عراقي. ايش يريد منتظر؟ اصبر هنطبق عالم، شوفنا عالم نوبة تنزل لك. ايش في هذا؟ team عراقي غول. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. جيري فلفل كله بلاستر، هذا مو بلاستر. السلام عليكم. ولك اخ طرده طرده. شنو؟ شنو هاي؟ عليكم السلام. لا لا لا، طرده طردني، لا بروح، طردني. طرده. لا بربك لك لا. شنو هاي السكنات؟ لك شوف. ما شاء الله. يا اخي طرده ما لعب لك معاه، شنو طرده. هاي؟ ولك منتظر شوف. اطلع برا. لا لا لا. طرده. لا ولك لا، ولك صاحبي لا، فدوة لا. خلنا نلعب وياكم فدوة صاحبي؟ عليك الله. شوف لهم فورمات ثلجية خرب. ولك خرب إنه طلعني. يا معود ليش تطردني؟ لا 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 بربك لا. شوف شوف خرب انه خرب. نزلنا نزلنا. شوف السكن نزلنا وياك. طردهم، طردهم، طب ما وابني. لعب معاه. قام واحد نسمع بشرفه. الصوت الحنين. نقدر ندخل وياكم. شنو هاي؟ والله. يا حبيبتي تلعب. برا ليك تزحف زاحف، اطلع برا. عبت لك. لا ولك لا، هو هذا بالله شوفه زاحف، انا هسه راح اسكته والله، بس دخلني وياك والله سكته، خليه ما يزحف على حبيبتك. انت اسمك حيدر؟ اي انا اسمك اسمي حيدر. حيدر اسمي. ولك لا تطرد. ولك نظوري أنا نظوري يا أخي نظوري، لا طردوني تزحف يا على البنية، يقول لك آه. حبيبته هاي لا تزحف عليه. هذا اعطيني زاحف. مجال خلينا اطلع نحكي وياه. ما هو اعطيني مجال، بس اعطيني مجال. صديقة، صديقة مو حبيب. با نظوري هاي صديقته لا تزحف عليها. بالكعبة راح اضربك بالقامة. لا، ولك منت- ما اسحف، راح إي إي. اضربه وعي. لا تزحف اي. لا تطرد. طببنا طببنا شو أقول له، اسمه؟ انت شنو أنت شو اكلتونا بالحكي؟ انتم ايش بيكم؟ بس على كيفكم ويانا. احنا ما ما نريد نلعب إيه. وياكم. ما أقول لك يلعبون أنت مناوب. طببنا شنو وياك. ذول؟ انت ايش بيك؟ ايش سكنات بيك انت تقول ما اسمه مناوب ما مناوب؟ شنو هاي؟ ليش سكنات ما عندكم؟ من قاعد تعطونا انتم؟ وي بس اعطونا. انزل انزل. هاي السكنات كلها اللي عندنا، انا لابس تيشيرت مخطط اخضر وبنطلون وش اسمه؟ وهذا الكشخه كلها وما عندي سكنات. هم انتم بداية اللعبة هم. ها؟ خايب بس انزل، ايش قاعد تسولفون؟ انزل. دا اشوف نظوري عنده فالينه هاي جديدة قوية، انا ما عندي. ما ادري توني نظور من اشتريتها لك هاي؟ 5000. آه. اشتريتها والله راح 5000. انزلكم، راح انزلكم لان مايكاتكم حلوة. صار لي والله ساعة ادور على الناس عندهم مايك. والله كفو إيه، كفو عافية، عافية. كفو نزلنا اي والله. اللي اسمه حيدر، حيدر لا تاكل راسي بال game، والبوتات لا، لا. عرفنا اياها. ما اعرف يلا. هاي البوتات بعدين علمنا بعد. عليهم، نزلنا وياك. باع شو تريد؟ انزلك الباسي؟ ها؟ شنو الفيلم؟ يا ننزل، معود ننزل. ننزل ننزل بس انزل نزلنا اطلع وياك. برا انت، هذا ما نخله، هذا لا ما لا نخله. لا لا صاحبي ايش بيك صاحبي؟ هسه انا سكت لك ما عليك. هذا. هسه سكت لك. ما أصبر، نظوري هذا ما نظوري عنده شيء. اصبر خلنا نحكي وياه، اصبر نظوري اسكت ولك لا، لا ولك تطرد. اسكت لا يطردونا، اسكت هذا، هاي، ولك يلا، اسكت يلا، خلينا هذا. ننزل ولك. سكتت سكتت. يلا انزل انزل شلون شغله هاي؟ انزل انزل نزلنا وياك. يلا فدوة. بدون صوت، عليك. لا، بس لا تلغون، انت خلونا نزل، هدوء. نزلنا وياك. ينزل وجهكم الابواب. ولك ابو الريش، ولك ولك شوف هذا شنو؟ في ريش. تعال شوف هون. هاي وين قمزتنا يا معود؟ هاي يا منطقة شو اسمها؟ هاي وين قمزتنا يا شو اسمها معود؟ هاي شو ولك شوف هذا؟ هذا شوف يتزحلق بالهواء. نظوري نظوري شوف رقم واحد راح يتزحلق. يسبحنا. ولك رقم واحد يتزحلق بالهواء، شوف لا شوف. حول الله. صعد سيارة شنو هاي ولك؟ زحليقة هاي. صدق هاي شنو هاي؟ آه. يا ما أدري. صديقي، نظري، هاي نظري، حصلها. نظري. هذا شنو؟ يريد يسبحنا؟ انا خلينا هسه ناخذ افكرك رقمه هيك، ما عليه. خلينا محترمين. بدون زحمة، آه؟ بدون زحمة، خلينا محترمين. طيب انت ايش عليك؟ اي والله نظوري صير محترم شوي، شو السالفة؟ اريد اخذ رقمها. ولك بقى المظلة مالتي، شوف المظلات. شنو هاي؟ خرب يومكم، شنو انتم؟ شلون شغلك؟ انت حطيت عينك، انت حيد رقم 3 حيدر، حطيت عينك. ولك شوف انت مظلة مالتك مال شو يسمونهم؟ طيب اسكت، انا اتفاهم رقم اثنين واتساب انستا شنو عندك؟ نظوري شنو وين؟ دور. هو انت من وين مدنطيك؟ اريد انستا مالتك واتساب اي شيء عندك. نظور اذا يريد الملابس قوية ما يطلع الانستا والواتساب اذا ما عندك شو اسمه ملابس قوية. خويا ابيع كليتي ايه واشتري ملابس. والله واذا ما كبت كليتك كليتك ولا كليتك معفنه يا اللي يشتريها، ما حد يشتريها واسطه. والله يا اللي اشترى كليتك. هو روح اشتغل عماله، خلينا نشتغل عماله. اقول لكم هسه انتم ما اعطونا عود لبسه من مالاتكم، اللبسات اللي لابسينها انتم. تعال تعال طيب لبسه حبيبي، لبسه حبيبي. شنو هاي؟ شوف هذا اللي ركض وراه، شنو هذا؟ شوف هذا، شنو هذا؟ وين؟ ما طالع يمه. هذا ما طالع يمه، وين؟ لك هذا ما اشوفه. هذا جوا. لا تضربني بوكسر، خلينا نعطيك لبسه. ما تريد لبسه؟ بس اي طيني رقم 4. طيب لبسه، طيب لبسه فجرك. يلا طيني لبسه، طيب لبسه، طيب لبسه. يلا طيني طيني. تعال طيني لبستك، تعال طيني لبستك، تعال طيني لبستك، تعال طيب لبسه يا معود. طيب لبسه معود. منو انت لبستي؟ شو وخر وخر. هاي شنو؟ ما تطلع، لا طيني انستا مالته، لا الرقم. اقول لك طيني لبسه، يطقني بوكس. ليش؟ ليش هيك؟ ايش بيك؟ ماكو خبيثين شو ما يطلع. والعباس ما يصير هيك عمي، شنو؟ طيني لبس. ابكي ابكي بعد ابكي. ابكي شو اسوي؟ جاي ابكي بركة تعود يعطوني لبسه ملابس منا منا يحنون علي. معود شنو السالفة؟ هي لبسه هسه يعطينا. ما يعطينا، ما لبستك حبيبي. يعطينا. تعال شوف، تعال شوف جاي يعطون بوسات. اقول لك بوسات، مو قلت لك هذول حبيبته هذه ما يشوفه ما يرضى. مشكلة اذا ابوسك ما تفيد انت. طيب لبسه. جيب لي لبسك حبيبي، لبسه معوده. وين لبسه؟ شنو هاي؟ شنو صار هذا؟ عيب عيب، البس البس عيب. شنو هاي؟ تعال تعال تعال، وين شارد؟ تعال تعال، والله اوصك اوصك على قولة السوريين، اوصك بخاصرتك. وقف. وقفوا لك. وقفوا لا. تعال تعال اعطيني لبسه، اقول لك تعال. تدري وين اوصى؟ اوصى لا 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 نظوري، لا مو خطيه، خاف يصير بي مشق. اوقف اوصك. لا ما عليك، ما يمشيك ما يمشيك. هسه اعطونا لبسه، ايش بيكم انتم معود؟ صدق تحجون يعني خباثتكم كلش. رقم 2 خير. وتقول له خير ايش بيك؟ ضايجه. سولف ويانا. ضايجه ما ادري شو بيها. سولف ويانا. تعال بلبستك معود. اعطيني لبستك. نروح الرقم 2. خوش ابني رقم 2. يا اخي وخر مني ما اعطيها. ولا شنو رقم 2 صاكم بين ايش بيك؟ اي غلط، طيني الانستا مالته تحن عليه وطيني الانستا، شنو الفيلم؟ رقم 2 ما اعطيك ايش بيك شلبت؟ رقم 2 زين رقمك. انت شلبت برقمها او تعال رقم 2. ولك حبيتها من صوتها. لا والله من اول صوت. صدق؟ حبك وداعت عبد الله. تعال رقم 2. تعال ذبي. شو تذب لك؟ شو تذب لك؟ ما عيب. ولك كنت اذب لها الورقة، اذب لي ورقة مال كاتبه رقمها بس استحيت من رقم واحد. اي رقم 2. رقم 2 انت شو اسمك؟ شو اسمك؟ رقم 2 معود. يا الله بس رقمك ما عليه. شو اسمك؟ شو اسمك؟ حبيبي ما يدري. اخذني وياك. شو راح يشوفون؟ اتوقع البوتات ترمي يعني مو هيجي، okay؟ يعني مو طيرتونا يعني تعال شو اسمك معودين؟ شو اسمك؟ شو اسمك؟ خالتك. خالتي؟ خالتي تعاي تعاي خالة تعاي. قال خالة بعينك. ولك اعطيها رقمها. نظر اسمها خالتك. ولك هي لو اعطيها رقمها تحين علي ما ادري شنو فيلمها. رقم تعال 1. تعال تسمعني؟ رقم 1. تعال رقم 1. رقم 1 ولا الثاني شنو؟ تعال رقم 1. رقم 1 تعال طيل اللبسه. رقم 1 مايك ايش بيك؟ ايش بيك رقم 1؟ بس جتهم ما يمه. شو اسمه هذا؟ ريان. جتهم ما يمه. ريان. وقف وقف ما نقتل، وقف ما نقتل. رقم 2. رقم 2 لبسه. بخير خير. ما اعطينا عود ملابس، ما تعلمينا على اللعبة حركات شي، شو السالفة يعني؟ احنا مو داخلين وياك يعني، غير تعلمينا على اللعبة. ما ادري شو يابسة. احنا مو قلنا لك تونا محملينا، غير تعلمينا على اللعبة، تعطينا ملابس شي. هاي. تدارينا. شنو مثلا؟ تلي بيكم. خيولون دول. رقم واحد. تعال يا بنت رقم واحد. الحلال. انت علمنا همين، علمونا على اللعبة ايش بيكم، شلون علمونا على اللعبة ايش بيكم، شلون خباصة. نعلمك على اللعبة، بس خليك ساكت شوي، خلينا نخلص. يعني شلون اسالك على اللعبة؟ اول شيء تخلص ال game، قال تعلمنا هنا. انا غير ال game تعلمني شنو خلص ال game، تضحك علينا انت شنو؟ شلون بهاي؟ ما ادري شلون سالفة وياهم، انتم من ذبكم علي؟ جابكم علي. انت دزيت لي دعوه. وخرني. تعال تعال بوسه بوسه، علمنا على اللعبة. تعال اسمك فيك واحد محترف طلعت يموت. تعال علمنا على اللعبة، علمنا على اللعبة. تعال ذبلي بس، علمنا. شوف الانفور، شوف الانفور مالته. شنو هاي؟ ويلي شنو هاي؟ شنو هاي ولك؟ راح تظلون هيك؟ شنو ذب ذب. تعال والله، تعال تعال والله تعال. يلا يلا. ولك الطاني اللي لبسته، تعال شوف. لا صدق. ولك شوفها طورت. شنو هاي؟ والله عمي كورت هاي شنو؟ صرت طاق. هاي انا اريد مال رقم اثنين، رقم اثنين تعال اعطيني. او برقم اثنين يا معود. الله. رقم اثنين. اوفا. رقم اثنين انت شو اسمك رقم اثنين؟ او برقم اثنين. شو اسمك رقم اثنين؟ رقم اثنين راح اعطيني رقمها معود. اوفا. في خلصة ال game هذا، في خلصة ما هذا. ايش بيه ال game؟ قلت لك من البداية طردهم، شو قاعدهم؟ لا ما يطردنا غير الولد حباب. احنا طبينا وياكم ونريد نلعب وياكم، احنا نحبكم والله. انا ضفتكم بس لانكم مايكات وعراقيين، والله انقهرت عليكم والله. احنا خوش وليدات، احنا يعني جينا وياكم قلنا ذولا خوش ولد نطب وياهم قيل. تعال تعال شو اسمك؟ هسه غير توقف بس تركض. ابا رقم اثنين شو اسمك؟ رقم اثنين شنو اسمك؟ شنو اسمك؟ رقم اثنين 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 رقم اثنين. مشينا. ها؟ هذا ياهو رقم اثنين هاي. رقم اثنين رقم اثنين رقم اثنين رقم اثنين رقم اثنين. واو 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 رقم اثنين. لح بالملح معودة. ما تحكيني ايش بيك؟ رقم اثنين بدي احكي لك ايش بيك؟ قول اسمك شنو؟ اسمك شنو؟ شنو اسمك؟ هسه غير انت ما تقول، يقولون راح اطلع على جنسية لو انا اتزوجها. والله ما ادري اسمك شنو؟ اوقف وقف بدالك، خلنا نعطيك هديه. يلا شنو الهدية؟ انا اقول لك هاي هديتي، ايش يمكن تنوكل؟ لا يا معود ما اعتقد تنوكل هاي الهدية. ولك ها هاي شنو؟ كافي. هاي ليش؟ يا هاي فجرتني. هاي شنو هاي ليش هالشي؟ تعال رقم واحد. يلا بلعوا. تعال. ولك دخلت بيني. تعال ساعة. تعال خليني اوديك، تعال خليني اوديك. تعال. شال على ظهرك. هاي شالتني ولك. ولك شالونا يا معود. ولك هاي شلون شالتك؟ شنو تلعب عضلات هاي؟ والله ما تلعب عضلات شنو ولك؟ وين تلعب عضلات؟ شنو تلعب عضلات؟ تلعب حديد. تلعب تايكوندو ولك هاي. هاي شنو؟ خاف اقول لك شنو الفيلم؟ في شالونا وشمرون. اول طببتني خاف. راح الموت بالازرق. خاف جانا الازرق، خاف يا محودين بعد ما نعيدها والله ما نعيدها. تعالوا بس قومونا. ولك لا ولك الازرق ولك راح اموت. اسمع عالجكم بشرط، عالجكم بشرط. شنو؟ اي ما عليك. تون وبعد ما تسولفون. لا بعد بس انا هم بشرط، انا هم بشرط اشرط عليكم قبل لا تعالج. يعني اريد بس بوسه من رقم اثنين وعالج. انا ما علي، انا ما علي، انا ما اعرفه، ما اعرفه، هذا ما اعرفه. عالج ما اعرفه، متبرع عني، روحوا موتوه خيولي. متبرع عنه، تعال انت انا عالجك. لا دور بوسات ابو القلق، وغير احنا ميتين راح نموت. صراحة زين يقومون الا شوية. لا اخويا اقول لك انت رقم اربعة احترم نفسك، ليك مو شفت طيتك اللبسه، احترم نفسك. اي والله مو شبدنا من طاق رجال، يعني انت قمت تتلوق لهم ما ادري شنو. جاي امزح، شنو السالفة؟ جاي امزح. اي لا تحكي زايد. جاي امزح حبيبي. اي حيدر يعني ها لا انت لا حيدر ولا شيء بعد انا ما اعرفك. برا من قلت له اعطيني بوسه والله يعني تصير نموت تقتلوني يعني انت ما اشوف احنا طايحين يعني موتين. ها رقم اثنين اوفى حبيبي. روح عمي روح، لا ضحك العالم عليك، اعرفك تعرفني انت ياهو انت ولك. ولك هاي شنو هاي مع الاسف عليك. ولا مع الاسف ولا شيء، شنو تقولها قوم النوب يتشرط يقولها ما لا تقوميني، لا تعطيني بوسه، شنو السالفة تحكي صدق انت؟ عم تريدنا نموت؟ اعطيت كتم رقم بعد ما يسمعني. ايش بيك تسحب عليه يا معود؟ ما اشوف صوته يخبط اسكي. جاي يسمعك اذا تعطيه كتم، مو اقول لك ولك هو يسمعك من تعطيه كتم، انت ما تسمعه. ما يسمعني. ولك انت اللي ما تسمعه يا بطي، انت ما تسمعه مو هو والله. لا يا معود. وين حتى رقم واحد تسمعني؟ سمعك هسه. قاعد تتكتم تسمعني؟ انت من يا كيف جيت؟ ما تقول لي؟ تفضل. حتى اللي خلت العالم تضحك علينا، انا ما اعرفه، هذا ما اعرفه، ما ادري ما شايف، اول مرة اشوفه. يا ولد تعال خذوني وياكم، انا هذا ما اعرفه، ما ادري ياها، انت ياها تولك تركض عشانك لانك بعيد تركض وما اقدر. روح عني. رقم اثنين. لبسه. رقم اثنين. ويا لبسه ما لبسوك، ما شفنا انا ضالب هاي اللبسه مالتي. اريد اللبسه مال رقم اثنين، ايش بيك؟ رقم اثنين. نوس. ولك. اولي. ولك ناس. اولي. هاي دار. ركضوا خلينا نطب بهاي الدويره. اوقف هذا الازرق شو اسمه؟ لا مو هسه نسوي السموك، هذا الازرق يطير بالدم مالتنا. سيارة جوني. نروح بالدويره. ولك شنو هاي؟ يا ساتر. ما خلينا نطب بالدويره. اقرا صورة الفسفس عمود ما اموت. وين خلينا نطب بالدويره يا صورة الفسفس، اصبر. ولك شنو الضحكة هاي؟ هذا يا ضحك بخشمه، هاي ضحكة بالخشم ترى. ما ادري والله اول مرة انا اشوف هيك ضحكك، واحد يضحك هيك بخشمه عاد ياهو تولك. لا تسود وجهك. ها؟ يا اللي يسود وجهي. اقول لك هو منين للبيض حتى يسوده؟ هو صاير كأنه جيره، شو يسود بيه بعد؟ لا ولك انا خبل عيون خضر وزرق امور. كانت شنو انت غير ضحكنا عليك، كان ضحكنا عليك من نزلنا لل game وهسه ضحكنا عليك. واحد انا غلطان انا اضحك عليك والله انت بطران. ها الله يريد نسكت. تعال طب للدويره لا تموت، تعال طبينا احنا كلياتنا للدويره. اسمع صوت رقم اثنين تخليه يسكت. والله ما ادري. رقم اثنين شو اسمه؟ رقم اثنين. رقم اثنين. يا بنيه صوته يخبط يقول لا اسكتوا. والله ما ادري. يا صدق ما كنا شوف لي. رقم اثنين. اسمع صوته باو صوته باو اسمع. وتقول لك اسكت. رقم اثنين. اما واحد يقول لي ليش؟ اقول لك سيارة سيارة راح يدعمونا. واحد نوت. عوفه انا قتلت هذا، عوفه. طيب داسكيت. انا اخذ غراض اوقف. طيب داسكيت ياخذ غراضه هو ابو الدقن. خذيته. هاي شنو هاي؟ من وين هاي صديق عود. تعال تعال ذبلي الشبكة تعال. لا ربك يجي. لا ولك تعال ذبها. انا على ابليسك مونك. ايش وعلى طرقاعه. نتي 40 ولك انا. نتي 44. جايبها هسه جبتها. يا عم محظوظ. رقم اثنين ما رقمك الواتساب نتعرف. شنو الفيلم؟ اقول لك حيدر انت من وين انت وهذا ناصوري؟ اني ناصريه. ناصريه يا حبيبي. والله تخشي انت من الناصريه تخشي. ليش؟ مو زواحف ناصريه. انا ما زحفت ولك، انا والله ما زحفت بالقران، هذا رقم 4 زحف. صاحبك ضبط. لا هذا منتظر زحف، انا ناظور هذا ما ادري من يعني، انت يا تولك ما اعرفه. لا حبيبي لا ما زحفت ابد، ما اكره شيء. يلا حيدر نسوي الخدعه اما قبل لا شو اسمه، تعال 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 حيدر فوق تعال. راح نسوي احنا راح نسوي glitch ابو السموكه. شلون اي glitch ابو السموكه. تطلعون هكرات ومعودين تودون حسابات. لا بس تعالوا شوف هاي ال glitch ابو السموكه. فيكتور عرب. تعال شوف الفيكتور. glitch ابو السموكه انت ما شايفه. تعال تعال هسه راويك اياه، اصبر هسه ننزل لك ب glitch ابو السموكه. تعال شوف ال glitch. تعال اصعد تعال اصعد اصعد اصعد. شوف ويلي هاي شنو؟ تعال شوف. تعال شوف ال glitch ابو السموكه. يا اشهدهم. ها شلون ال glitch ابو السموكه؟ فرحانين. ها بغرابك هذاك ال glitch ابو السموك. هذا يقول. طلع ساعة يضحك وفرحان. اقول لك شو اسمه. طينا M4. طلب صداقه. طينا M4 رقم واحد. هاي ال M4. ويلي M4 ك حلوة. طينا طلق. طلع ساعة انطلق. يضحك وخابص روحه وسكناتي. مكيف. وما أعرف شنو. اي والله مكيف ويضحك. تعال تعال امشي امشي خلينا نروح. فرحان بسكناته ابو عليك. اطلع غراب مستوى يا اخوي والله احنا قلنا ما مو هسه نصدمهم، بس يعني شني انت ملكه هاي مالتك حاطها وما ادري شنو، ف تعال تعال عندنا drop هنا، drop قريب. تعال. هذا من وين راح؟ انا مثل القرد. flare هذا flare قريب بوشنكن عشان عندك قناة باليوتيوب جاي تصور تسوي نفسك. اي يا حبيبي احنا يوتيوبريه اثنيناتنا. مشينا اليوتيوب. يا هلا. روح. راح شو اسوي ارقص؟ ايه على اليوتيوب راح نشرح. شنو قناتك قبل؟ اكتب حيدر بوز يطلع لك. دي 255. راح ينشركم على اليوتيوب، خليني اضحك عليكم. شو اسوي لي؟ واحد knock. واحد knock. push push. وقفه هاي زربه. push واحد knock. ذولك الله اثنين هم. ولا علي مدمجين. ولك افتهمنا بس اسكي. ولك دمجتهم. ولك راح القك من اول اسكي. knock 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 push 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 knock. دمج مدمج. لا يا ابو فاضل قنبيلك. لك جاب طيران. لا ما رقم واحد، لا حرام. ما رقم واحد حرامات. لا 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 رقم واحد مات. لا رقم واحد شلون فزع؟ مات رقم واحد. ايدك عبالك. هاي الستينات عندكم فرعون ادري شنو من مصر انتم لو من وين؟ عبالك حبيبي صار لك ساعة خابص روحك. اسكين حبيبتي حياتي. طيب جيب. هاي شنو هاي انت لو صوتك لو واحد وياك. بطني. والله حياتي حبيبي. يطيب استاذ. طيب انت متعجب على غرام مستوى 3 مزنجره خابص روحه بيها. مستوى 4. شو قلت؟ مستوى 4 ولا مستوى 4 ابو حليك. غراب حياتي. I'm recalling a teammate. يوتيوبر انت؟ شلون مو يعتبر راح نشرك على القناة خلينا نصدق عليك. شو قلت؟ شو قلت؟ تبسيس. شو قلت؟ حبيبي حبيبي ما هي تابس روحك. هسه رقم 2 تعطينا الرقم لو لا؟ لا هسه تعطيك الرقم. ابلع يلا ابلع عليك. ما عليك هسه تعطيني. هسه تعطيك من باب الشرق. لا يا قدام هذا ما تعطيه بعدين تعطيك لا تخاف. اي ايش فيك؟ صفر 7 مربع. عندك شو اسمه؟ وجروح الله. شلون طري؟ ما قتل ام لك. وينها؟ ذاك صندوق. ما راح تاخذها انت؟ لا انا ما راح اخذها، شلتها. يلا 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 بسرعة خلينا نمشي. بس انا جبت 8 يا حبيبي. سوي لهم يلا بسرعة بسرعة. يعني والله شبابنا الطيبة لايكاتكم سبلوراتكم شيراتكم. ولك ايه عندي قناة اكتب حيدر ببجي تطلع لك بيها 255,000. يعني هذا الفيديو السخيف صدق حس نشره. اي نشره ليش لا؟ خلي العالم خلي العالم تضحك عليكم نفضحكم. اقول لك انا راح اموت يمكن بال zone. خاصة رقم 2. ابد مو اتفاق ابد. سوي خاصة رقم 2 ما تضبط رقمها. اي والله ما تضبط رقمها ليش؟ واقف واقف حيدر خوش لقطة واقف خوش لقطة. اصبر. لقطة متت بال zone. تعال تعال عالجني. يا لقطة يا طلع. لا راح افنش خرب. خرب ام ال zone. شوف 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 الكارثة. شوف شفت؟ نو بعد ماكو حتى مال معالجة. ايوه علي يلا يلا صورني خلاص صور. تابع اللعب تابع وتعلم. تابع. بهالاحتراف ضلعي. روح روح. open اطلع له. ما.